بيان. دونك بيان سور قبل ما نديفيني بيان سور لي فونكسيون الاخرين، بيان دونك غنوريكم بيان سور لانكريمونطاسيون ديكريمونطاسيون. بيان سور عندي واحد دو شوز خصكم تعرفوهم. يعني فاش تو سامبلومون فاش كندير بليس بليس افون ابري لا فاريابل، اوكي، بيان سور موان موان افون ولا ابري لا فاريابل. بيان باش تفهموا مزيان، باغ اكزومبل نديفيني واحد فاريابل انت اكس initialisé par exemple ب 5 par exemple، ok pourquoi pas. Bien donc par exemple لاحظوا معايا مزيان فاش غندير سي اوت، شوف معايا مزيان عافاك سي اوت. دونك فاش غندير اكس بليس بليس، اوكي، يعني لانكريمونطاسيون ولكن بيان سور ابري لا فاريابل. بيان دونك اشنو غادي يوقع؟ اند لاين اند لاين. وفاش غنجي عاوتاني هنا نافيشي لا ميم، يعني هنا سي اوت غنعاود نافيشي بيان سور ار اكس بلا انكريمونطاسيون. شوف شنو غادي يوقع. لاحظوا معايا شنو وقع. تو سامبلومون فاش كدير اكس بليس بليس يعني كيعطيك لا فالور اللي كان قبل كيتافيشا هو الاول، عاد من بعد كدار لي هاد لوبيراسيون بليس بليس، يعني عاد باش كتزاد واحد ومن بعد باش كنافيشي كنلقاه بانه 6. متفقين؟ يعني تو سامبلومون هادي فاش كدير يعني في هاد الانستركسيون ما كديرش في هاد الانستركسيون بالضبط، كدير في الانستركسيون اللي غتجي من بعد. متفقين؟ يعني فاش كدير لانكريمونطاسيون ابري لا فاريابل يعني تو سامبلومون ما كتوقعش هذيك الساعه، ما كتوقع من بعد. لانستركسيون اللي من بعد هي اللي كتستغل هذيك لاكريمونطاسيون، اما ديك لانستركسيون اللي درتي فيها داكشي ما كتستغل. متفقين؟ بيان. باش نحلوا هذا البروبليم كنجي نديرو هنا قبل من اكس كنديرو بليس بليس كوم سا. متفقين؟ بيان. هذاك الشيء بيان سور في لي بوكل لاحظتوا معايا كنديرو لاكريمونطاسيون ابري اي. متفقين؟ بيان. دونك لاحظوا معايا بزاف هادشي ما كنبغيش نعطيكم في الاول حتى كتجي يعني الفرصه باش تاخذوها. متفقين؟ دونك لاحظوا معايا في هذه الحاله شنو وقع. 6 6 يعني هنا دارت لي لاكريمونطاسيون، من بعد افيشا ليا الفالور، ومن بعد بيان سور بقى ميم فالور. متفقين؟ فهمتوا الفرق؟ لا ميم مانيير بالنسبه لموان موان. لا بيان سور باغ اكزومبل درت موان موان، لا بيان سور افيشي بيان سور كوم سا. دونك لاحظوا معايا شنو غادي يوقع. انا تو سامبلومون فاش غدير ليا غتافيشا ليا الفالور اللي كان قبل، عاد من بعد غيدير ليا ديكريمونطاسيون، اوكي، يعني غينقص لي واحد. يعني هنا كانت 5 بيان سور بقات 5، ومن بعد فاش افيشيت اكس لقيت هو 4، يعني عاد تنقصات. متفقين؟ بيان. مي بيان سور لا درتها افون لا فاريابل اكس، دونك شوفوا معايا لا درت افون تو سامبلومون غتافيشا ليا 4 4. متفقين؟ يعني غدار ليا الديكريمونطاسيون وغتافيشا من بعد، عاد من بعد عاوتاني بيان سور غيبقى داكشي نفسه. يعني فاش كدير لانكريمونطاسيون او لا ديكريمونطاسيون افون الفاريابل دونك تو سامبلومون كدار ليا في نفس لانستركسيون، مي فاش كديرها ابخي الفاريابل كدار ليا حتى لانستركسيون اللي غتجي من بعد. متفقين؟ كنتمنى تكون الفكره وصلات. اوكي داكوغ بيان. دونك هادي بيان سور يعني واحد الغومارك تري امبورطون ديروها في راسكم. متفقين؟ بيان. دونك دابا نمرو بيان سور لا فونكسيون نيميرو 2. دونك اجوتي اون فالور او لا اون نوفيل فالور à la fin. بيان سور هاد الفالور بيان سور باغ اكزومبل عطا ليا ليتيليزاتور. دونك لاحظوا معايا مزيان نرجعوا للوجيسيال ديالنا. دونك بيان سور فاش انا اجوتي تو سامبلومون بيان سور غتكون جوتي فويد باسكو ما غاتعطينيش واحد الريزولتا. اوكي فويد. بيان درتي فويد بيان سور لا فونكسيون باغ اكزومبل اجوتي fin par exemple ندير لها اجوتي fin comme ça. اوكي بيان يعني اجوتي على fin. اوكي بيان سور لي بارامتر شنو غنحتاج؟ تو سامبلومون غنحتاج واحد الفاريابل دو تيب ستراكت، وبيان سور نديرو هذيك 1% يعني غنخدمو بالباساج باغ ريفيرونس. اوكي فيرغول. كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا الباساج باغ ريفيرونس وشنو الدور ديالو. بيان سور درنا في ليكزارسيس على ما كنعتقد 13، حاولت نبسط الامور ما يمكن، يعني عطيتكم الفرق ما بين لي باساج باغ فالور، باساج باغ بوينتور على باغ ادريس، وكذلك باساج باغ ريفيرونس هو اللي جديد. متفقين؟ هو اللي كاين دابا في سي بليس بليس وسهل. متفقين؟ بيان. نقدروا نديرو بيان سور باساج باغ بوينتور ولكن يعني صعيب شويه. دونك غنبقاو نستعملوا بزاف ديال لي زيتوار اكسيتيرا، دونك بزاف ديال لي نوطاسيون غيتزادوا لينا، دونك ما كاينلاش. متفقين؟ بيان. غندوخو راسنا بلا فايده. بيان. ديك السي اللي بيان سور تختار علينا او لا تصاب لينا باساج باغ ريفيرونس. متفقين؟ بيان. بالنسبه لنا بيان سور غنحتاج كذلك كوا الفالور اللي غنزيد. دونك باغ اكزومبل بيان سور يكون دو تيب 1 باسكو بيان سور طابلو دو تيب 1. دونك باغ اكزومبل سميه فال كوم سا فال. اوكي بيان. دونك ابخي دونك جو سامبلومون شنو قلت لكم خاصني كوا نرجعوا بيان سور ايسي. قلت لكم خاصني تو سامبلومون نغيزيرفي في كوا في الميموار، يعني واحد الطابلو اللي غيكون بيان سور لا طاي ديالو زايد. متفقين؟ يعني تو سامبلومون غندير لانكريمونطاسيون ديال لا طاي هاد تي.
متفقين؟ اولا تي بيان سور تي بوان طابلو متفقين؟ بيان تو سامبلومون اول حاجه بيان سور غنستعمل واحد البوينتور غنسمي بي وغنينيسياليزي بكوا تي بوان طابلو متفقين؟ بوكوا غنستعمل هذه يعني بكل بساطه حيت فاش غنستعمل اولا غندير بيان سور واحد نوفو اون بلاسمون في الميموار اولا نوفو اولا بليزيور نوفو بلاسمون في الميموار. دونك اشنو غادي يوقع؟ هذا ما يبقاش يعني خايد في نفس هذيك البلاصه. دونك تو سامبلومون داكشي علاش غنعوضو بهاد بي. يعني بكل بساطه دابا هاد بي و تي بوان طابلو بجوجهم يعني مبوانتين على نفس الطابلو متفقين؟ مي بيان سور فاش غندير تي شوف معايا تي بوان طابلو غوسوا نيو وغندير بيان سور تيب اللي هو انت وبيان سور هنا غندير بيان سور اونتر لي كروشي كوا بيان سور لو نومبر ديال لي زيليمون اللي بغيت نريزيرفي في الميموار. بيان سور هنا تو سامبلومون تي بوان طاي هو اللي كان في الاول دونك انا بغيت نزيد في الطاي 1 دونك تو سامبلومون غندير بيان سور هي تي شوف معايا شنو واحد الغلط غندير تي بوان طاي متفقين بليس ياك ولا لا ولا بليس بحال درت بليس ولا بليس راه بحال متفقين بوان فيرغول. واش هاد سي فغي؟ نو شنو قلت لكم بيان سور في لانكريمونطاسيون فاش كنديروها ابخي فاريابل كدار ليا من بعد هاد لانستركسيون يعني ما غدارش ليا في هاد لانستركسيون داكشي علاش غنجي ندير بليس افون تي بوان تايم متفقين بليس باردون درت لكم مواه بليس بيان. دونك تو سامبلومون شنو وقع؟ ما بقاش دابا هاد تي بوان طابلو مريزيرفي على داك الطابلو اللي كان مي ولا تو سامبلومون في واحد نوفو بلاسمون اللي فيها بيان سور زدنا في الطاي متفقين بيان. علاش ما درت تي بوان طاي بليس بوركوا؟ باسكو تو سامبلومون الا كدرتها يعني شنو غادي يوقع؟ غيوقع تو سامبلومون غادي غير تريزيرفا ولكن الطاي تي بوان طاي غيبقى نفسه متفقين؟ يعني هنا في هاد الحاله غادي تبدل ليا تي بوان طاي و ميم طون غيتزاد لي في الطابلو واحد الكاس متفقين بيان. من بعد تو سامبلومون غنستعمل واحد البوكل فور بيان سور فور ايسي باردون فور بيان بيان سور غنستعمل واحد الكونتور لا نسمي باغ اكزومبل اي غنوص انيسياليزي اولا غيبدا بيان سور من زيرو اي inférieur strictement à quoi à t point taille هنا اتونسيون نخليها من بعد ونقولها لكم اي بليس لاكريمونطاسيون هنا ديك بيان سور كنديرو بيان سور ابخي يعني ما غدارش ليا في هاد البلاصه مي غدار ليا فاش غيرجع عاوتاني مره اخرى غيلقاها متفقين بيان. يعني فاش هنا ما غدارش في هاد اللحظه ولكن حتى فاش غيرجع قاعد باش غادي تكون هذيك لانكريمونطاسيون دارت متفقين بيان. بالنسبه لهنا زدنا لا طاي ردوا معايا راه زدت للطاي واحد يعني تو سامبلومون هنا يعني غنبغيت ناخذ توت هذوك لي فالور اللي كانوا بيان سور في التي اللي حولتهم للبي متفقين بغيت ناخذهم تو سامبلومون هنا غندير تي بوان طاي موازع. علاش؟ يعني حيت بيان سور هاد الطاي ديال هاد الطابلو هاد تي بوان طابلو ولا كبر بواحد على بي طابلو بي متفقين بيان. ابخي تو سامبلومون غندير تو سامبلومون يعني الامور واضحه دابا تي بوان طابلو بيان سور اونتر لي كروشي نكتب لانديس اولا بيان سور الكونتور ديالي غوسوا غوسوا تو سامبلومون بي اونتر لي كروشي بيان سور اي صاي بوان فيرغيل وما تنساوش غنديرو بي بليس سوا ندير كوم سا شوف معايا سوا ندير كوم سا هكا فغي اولا تو سامبلومون ندير هنا ندير ايطوال ونحيد لي كروشي من هنا ونجي ندير هنا بي بليس بحال متفقين بي بليس كوم سا اللي بغيت هادي ولا هادي بحال متفقين. مي حنا نديرو يعني الطريقه السهله اللي هي تو سامبلومون هي اونتر لي كروشي متفقين اي متفقين ولا لا؟ يعني قلت لكم سوا كوم سا سوا كندير بيان سور جوج لي انستركسيون كندير لكم بي ايطوال بي وسوا ايطوال بي غندير لكم قبل نو سوا ايطوال بي يعني تي طابلو وندير بوان فيغول ونجي من بعد وندير بي بليس متفقين بوان فيغول يعني ندير هادي ولا هادي بحال متفقين تري بيان. دونك بيان سور دابا شنو وقع؟ خديت كاع هادوك لي زيليمون اللي كانوا في الاول خديتهم رجعتهم ولكن دابا شنو بقى لي؟ بقات لي واحد الكاز بيان سور اللي خاوي اللي هو الاخر يعني ديغنيير كاز دونك خصني نزيد فيها هاد الفالور تو سامبلومون نخرج من البوكل هاد المره وغندير بكل بساطه تي بوان كوا هنا بيان سور غتكون بيان سور طابلو طاي بيان سور هنا موان تو سامبلومون متفقين اي بيان سور غوسوا كوا وغوسوا فالور اللي غنزيد متفقين بوان فيرغول صاي. دونك تو سامبلومون دابا بيان سور دونك اجوتي واحد الفالور اللي غيتي عطيه ليا ليتيزاتور غيسيزي ليا ليتيزاتور في لا فان ديال الطابلو بكل بساطه كملت نو بيان سور دابا خصني ليبيري لا ميموار تو سامبلومون غنستعمل ديليت وبيان سور غنحيد هاد البي بوانتور ما بقيتش محتاج متفقين يعني هادشي اللي كان فيه خصو يتحيد تو سامبلومون غندير ديليت
متفقين. وغندير لي كروشي باسكو عندي بيان سور نوفو او لا بيان سور بليزيور امبلاسمون اي بيان سور لو نون ديال الكومبتو ديال البوينتور باردون اللي هو بي او لو نون ديال الطابلو بحال متفقين. بوان فيرغول كومبيني نشوف واش عندي شي بروبليم. بيان دونك الامور واضحه. بيان دونك دابا نمروا للدوزيام فونكسيون اللي هي اجوتي اون فالور او لا اون نوفي فالور اون نوفيل فالور ا ان انديس دوني. نردوا معايا البال هنا بيان سور في لافا ولكن هنا بيان سور واحد لانديس دوني. متفقين. بيان دونك شنو غادي ندير شنو اللوجيسيال ديالنا هو هذا. دونك باغ اكزومبل هادشي غندير لي كوبي كولي اوكي. هنا بيان سور غندير بيان سور اجوتي انديس او لا بوزيسيون نديرو غير بوزيسيون بوزيسيون كوم سا ولا نديرو بوزيسيون كامله ماشي مشكل. كنبغيش ندير الاسماء اللي كيكونوا كبار اجوتي بوزيسيون يعني فواحد البوزيسيون اللي غيكون دوني. هنا بيان سور ليتيزاتور غيعطيني الفالور و او ميم طون غيعطيني بيان سور لا بوزيسيون يعني غنزيد واحد البوزيسيون انت بوزيسيون متفقين نسميها بوز. اوكي بيان دونك لا ميم مانيير بالنسبه لهنا بيان سور ايطوال بي ريسوا تي بوان تابلو ريسوا نيو انت بليس تي بوان تاي بوان فيرغول اي فور. بيان سور هنا اتونسيون هنا بيان سور اشنو غادي يوقع تو سامبلومون نرجعوا ليكزومبل ديالنا. دونك نفهمو باش تفهمو مزيان. هنا بيان سور فاش اجيت باغ اكزومبل فاش بغيت اجوتي 20 في لانديس 3 شنو درت هنا بيان سور زدت واحد الكاز درت بيان سور ديبلاسي توت هاد لي فالور هادو اللي بيان سور ابخي هاد لانديس هادو ولا من لانديس 3 ديبلاسيت كلشي. متفقين. ومن بعد اجوتيت 20 هذا هو بيان سور اللي غندير يعني تو سامبلومون دوك لي فالور اللي كانوا في الاول غنحطهم نفسهم ولكن هنا غنرد البال بيان سور لي فالور اللي غيكون بيان سور من بعد غندير لهم بيان سور واحد ديبلاسمون بيان سور بواحد الكاس عاد من بعد ناجوتي بيان سور في هذيك لانديس 20. متفقين. بيان دونك نرجعو بيان سور لوجيسيال. بيان هادشي بيان سور ما تشوفوش دابا. دونك تو سامبلومون هنا ما غنمشيش حتى الكوا تل سميتو البوزيسيون غنمشي حتى البوزيسيون موازا بوز موازا. متفقين. وبيان سور غنشد كاع هادوك لي فالور اللي بيان سور حولتهم لبي غنعاود نرجعهم للطابلو. متفقين. بيان من بعد تو سامبلومون شوفوا معايا شنو غادي ندير. غندير بيان سور تي بوان طابلو والبوزيسيون ايسي يعني البوزيسيون غنجي اجوتي بيان سور مي اتونسيون الا درت هادشي ما غاديش يخدم. علاش؟ حيت بيان سور تو سامبلومون الفالور اللي كان قبل في البوزيسيون ما غيبقاش يعني هادشي غنخليها حتى الاخر. متفقين. بوزيسيون غنخليها حتى الاخر من بعد حيت لي زانستركسيون الترتيب ديال لي زانستركسيون مهم. متفقين. بيان دونك لاحظوا معايا مزيان. دابا شنو غادي ندير غنستعمل كذلك واحد البوك فور. اوكي وهاد المره بيان سور تو سامبلومون نديرو باغ اكزومبل ميم انديس ولا ميم كونتور سوا زيرو اي بليس هنا بيان سور ما غنبداش من لا بوزيسيون ما غنبدا من البوزيسيون بليس يعني اي هنا باردون هنا ماشي ما غنبداش من زيرو ما غنبدا من البوزيسيون بليس بوز بليس اوكي بيان. اي بيان سور هنا غندير بيان سور تو سامبلومون كوا غندير بيان سور اي انفيريور ستريكتومون بيان سور لا تاي موازا اوكي تاي موازا باسكو راه درت لانكريمونطاسيون بيان سور ايسي. بيان يعني تي بوان ici t point taille اوكي موان بزاف يعني غندوخكم شويه ولكن حاولوا تعاودوا هاد ليكزارسيس واحد دو فوا ولا 3 فوا غتفهموا. متفقين. من المره الاولى صعيب تفهموا. متفقين باش تكونوا واضحين. بيان علاش درت بيان سور موازا حيت باسكو راه جات لينا وحده ولكن حنا بيان سور غنبقاو خدامين غير في بي يعني غناخذوا غير من بي. شوف شنو غندير هنا شوف معايا مزيان سوا شوف معايا هنا باغ اكزومبل بغيت ندير بيان سور باغ اكزومبل مشيت للتي فغي وي ولكن لاحظ معايا شنو غادي يوقع حيت بيان سور هنا بديت من البوزيسيون بليس بغيت ندير هنا نبدا بالبوزيسيون ونمشي هنا حتى الموازا. شوف معايا غندير بيان سور هاد لي دوكا باش تفهموا معايا اشنو غندير. تو سامبلومون غندير تي بوان سا ولكن هنا غندير بليس بكل بساطه غندير هنا اس تي بليس يعني اي بليس بغيت ندير هنا اس تي غير اي غنبدا من البوزيسيون بليس وهنا بيان سور غنمشي حتى تي بوان تاي وهنا بيان سور غنحيد بليس وهنا غندير موازا بكل بساطه. متفقين. بيان يعني كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا حيت هادشي كيوريكم غير كيفاش كتخدموا بلي طابلو يعني خصكم تكونوا ضبطتوا معايا لي طابلو باش تفهموا معايا هادشي. متفقين. بيان دونك بي اونتر لي كروشي اي موازا. اوكي بيان دونك شنو وقع خديت كاع لي فالور لي بيان سور ابري لا بوزيسيون. اوكي
ستريكتومون بيان سور من البوزيسيون بليس 1 اكسيتيرا، خديتهم ورجعتهم في الطابلو، ولكن فين رجعتهم البوزيسيون بليس 1 اكسيتيرا. وبيان سور بقات لي دابا هذيك البوزيسيون هنا خاويه، دونك اولا خاويه ولكن فيها واحد الفالور، انا ما بقيتش محتاج هذيك الفالور، دونك تو سامبلومون ندير تي بوان طابلو بوزيسيون غوسوا هاد الفالور. متفقين؟ كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا. صاي ومن بعد بيان سور كنليبيغي الميموار بديليت، يعني ديليت اونتر لي كروشي اي بيان سور بوان، بيان كروشي بوان. صاي دونك تو سامبلومون هادي بيان سور ازوتي في واحد البوزيسيون دوني، متفقين؟ اولا واحد لانديس دوني يعطي لي ليتيزاتور، ها هي البوزيسيون. متفقين؟ بيان دونك نتمنى تكونوا فهمتوا معايا بيان سور هاد لا فونكسيون. اي بيان سور بقات لي ديرنيير فونكسيون اللي هي كوا، هي سوبريمي اون فالور ا ان انديس دوني. بيان دونك سوبريمي بيان سور هنا لاحظوا معايا، رجعوا بيان سور هنا ليكزامبل اللي عطيتكم باش نفهموا. شوف معايا فاش غنسوبريمي واحد لا فالور في واحد باغ اكزومبل لانديس في هاد الحاله خديتو هو دو باغ اكزومبل، دونك بيان سور هو دو طابلو، دونك بيان سور لي زانديس هما هادو، هذا هو لانديس، دونك بغيت نسوبريمي 5. شنو غادي يوقع؟ تو سامبلومون غنسوبريمي 5، غنديبلاسي توت لي فالور ومن بعد نسوبريمي هاد الكاس. متفقين؟ هادشي اللي غندير. بيان دونك اللوجيسيال ديالنا. بيان دونك باغ اكزومبل الفونكسيون بيان سور حتى هي كذلك دوجي فويد، نسميها بيان سور سوبريمي فويد، دونك بيان سور سوبريمي سوبريمي. بيان لي بارامتر بيان سور كذلك شنو غادي نحتاج؟ تو سامبلومون غنحتاج لو نون ديال هاد الستركتور اولا النوم ديال الطابلو، يعني اللي غيكون دو تيب ستركتور، يعني ستراكت فيكتور. اوكي بيان سور نسمي باغ اكزومبل تي ونديرو بيان سور قبل منو امبرساند، يعني باش نخدمو بالباساج با ريفيرونس باش نولفو عليه. متفقين؟ حيت في لي كلاس غنبقاو نستعملو غير باساج با ريفيرونس. متفقين؟ باش نولفو عليهم. بيان من بعد غنحتاج لا بوزيسيون، انت بوزيسيون، حيت بيان سور غنسوبريمي في واحد البوزيسيون واحد الفالور في واحد البوزيسيون دوني، بيان ولا في واحد لانديس دوني. بيان من بعد تو سامبلومون غنستعمل كذلك واحد النوفو كونتور انت ايطوال بي اللي غادي انيسياليزي بيان سور تي بوان طابلو، يعني ناخذ داكشي اللي كان بيان سور في الطابلو بيان سور بوان فيرغول. ابخي غادي ندير واحد نوفو امبلاسمون اولا نوفو اولا بليزيور نوفو امبلاسمون، يعني تو سامبلومون غندير تي بوان طابلو. اوكي دونك شوف معايا مزيان، شوف معايا مزيان، غوسوا كوا غوسوا نيو وهنا رد معايا البال بيان سور نوفو بيان سور انت، بيان سور درت انت وي ونو وي درتها، يعني التيب اللي غنريزيرفي. هنا شوف معايا شنو غادي ندير للطاي. طاي غادي نديكريمونتي هاد المره، طاي اولا تي بوان طاي غندير موان غنديرها ايسي نو غنديرها قبل. اوكي افون تي بوان طاي، يعني باش دير ليا ديكريمونطاسيون في نفس لانستركسيون. متفقين؟ بوان فيرغول. بيان يعني تو سامبلومون دابا ريزيرفيت في الميموار واحد نوفو بليزيور نوفو امبلاسمون في الميموار. اوكي يعني ريزيرفيت واحد البلايص زاد في الميموار اللي هو غيولي هو بيان سور تي بوان طابلو، يعني تي بوان طابلو ما بقاش كيف ما كان، ولا بي هو اللي خدا داكشي اللي كان في تي بوان طابلو. بيان متفقين؟ ومن بعد بيان سور هادو هما بيان سور لا طاي، يعني موان غنقص من لا طاي. اوكي او ميم طون ودابا تو سامبلومون شنو غادي ندير؟ نستعمل واحد لابوغ فور. اوكي انت البوزيسيون اي غوسوا 0 اي بليس مي هنا ما غنمشيش حتى لافان ديال الطاي، نو غنمشي غير حتى للبوزيسيون، يعني اي تكون انفيريور كوا انفيريور و ايكال لا بوزيسيون، نو ندير انفيريور ستريكتومون لا بوزيسيون بيان بوان فيرغول. لاحظوا معايا مزيان وانا شنو غندير بكل بساطه، نو ماشي بوان فيرغول سي باردون مي لي زاكورات. بيان دونك جو سامبلومون غندير تي بوان طابلو entre les crochets bien sûr l'indice, on reçoit tout simplement P ou bien sûr directement l'indice aussi I. بوان فيرغول، يعني داكشي هذاك الاولاني كلشي داكشي اللي كان في الاول خديته بكل بساطه. متفقين؟ بيان من بعد غناخذ داكشي اللي غيكون بيان سور ابري لا بوزيسيون، يعني tout simplement c'est fort. اوكي بيان هنا ici bien sûr انت اي اللي غيبدا لي هاد المره من لا بوزيسيون اوكي اي بليس مي هنا بيان سور لاحظوا معايا مزيان شنو بيان سور هنا اي بيان سور يكون انفيريور ستريكتومون ا لا طاي، يعني تي بوان طاي. اوكي بيان سور ديريكتومون تي بوان طاي. هنا لاحظوا معايا مزيان هنا غتكون واحد الحاجه مهمه مزيان. بيان دونك بيان سور هنا غنبدا من البوزيسيون، ولكن حنا بيان سور ما غناخذوش هذاك الشيء اللي كاين في بي من البوزيسيون، غناخذو من داك الشيء اللي كاين في بي من البوزيسيون بليس 1، يعني تو سامبلومون غادي ندير لك بيان سور تي بوان
طابلو. اوكي هنا تو سامبلومون غندير بليس 1 يعني غناخذ داكشي من بعده. اوكي بليس 1 صاي دونك تو سامبلومون من بعد غنليفي غير الميموار بيان سور بديليت ونخلي كروشي بيان سور نكتب البوينتور ديالي بي لي بيان سور لي خاد لي انيسياليتي في الاول بالتي بوان طابلو ومن بعد بيان سور علاش كنستعمل البوينتور حيت تو سامبلومون الا درت هادي ديريكتومون هذاك الشيء اللي كان لي هنايا ما بقيتش عارفو صافي يعني توضر لي في الميموار. متفقين؟ دونك كنتمنى تكونوا فهمتوني. يعني هذاك الشيء كنستعمل هذا البوينتور هذا اللي كان انيسياليزي بهذا الشيء باش ناخذ هذوك لي فالور كاملين نبقى محتفظ بهم. اوكي بيان صاي دونك تو سامبلومون ديليت كوم سا صاي دونك تو سامبلومون يعني هادو هما لي فونكسيون. بيان باغ اكزومبل انا درت باغ اكزومبل l'affichage, ajouter fin, ajouter position, supprimer. Bien, نزيد واحد لا فونكسيون بيان سور ديال الرومبليساج pourquoi pas واخا ما مطلوباش مني. بيان سور دوتي void aussi void donc remplissage. اوكي بيان دونك بيان سور لي بارامتر اللي غنحتاج تو سامبلومون غنحتاج بيان سور غير طابلو اللي غيكون بيان سور دوتي فابستراكت. اوكي بيان اولا الفيكتور دو ابستراكت بكل بساطه. اوكي بيان دونك لاحظوا معايا مزيان. دونك بيان سور غنستعمل واحد لا بوكل فور. اوكي انت اي وسوا زيرو اي بليس اي inférieur strictement à quoi à t point taille. صاي دونك تو سامبلومون بيان سور غنكتب لي ميساج ديالي هنا درت واحد دياز بوركوا دياز خصها تحيد سي اوت. دونك لاحظوا معايا مزيان. انا بيان سور نقول لي باغ اكزومبل دوني ولا سيزير ليليمون اولا لا فالور numéro. Bien sûr, on va dire bien sûr et plus 1. Pourquoi? Bien sûr, parce que le contour qui donne les 0. Tu as fait un gousse lié à numéro 0. Mais j'ai, ok? Bien. Et bien sûr, ici, bien sûr, du tableau. Ok? Bien. Point de virgule et bien sûr, entre CN. Et bien sûr, tout simplement ici. T. Point. Quoi? La taille. Ok? Non, mais c'est la taille, pardon. Tableau. E-A-U. Ok. Ici, bien sûr, point de virgule. Ça y est, donc, archivé sur l'écueil. Donc, une compilation, j'ai des problèmes. Des points tableau. C'est quoi le problème? Ah oui, انا ما عرفتش اش درت انت ما خصنيش نديرها نورمال. اوكي دونك صاي دونك الامور واضحه. بيان دونك هادشي اللي كاين. دونك دابا نتيستي هادشي. دونك تو سامبلومون ندير واحد الرومبليساج اولا باغ اكزومبل قبل نقول لي باغ اكزومبل سي اوت نقول لي دوني لا تاي دو تابلو. اوكي بوان فيغيل سين بيان سور غنخزنها بيان سور في طاب. شوف معايا طاب. اوكي بوان taille. Oui ou non? Bien. Point virgule. Bien. Et après, tout simplement, on va la fonction remplissage. Donc, remplissage. Ok. Remplissage, bien sûr. Les paramètres, bien sûr, on a bien sûr quoi? On a le nom de le vecteur, yani tab. Virgule, bien sûr, la taille. Oui ou non? Non. يعني ça y est, on a غير paramètre واحد حيت هادشي bien sûr في la taille وفي كلشي. متفقين؟ من بعد, par exemple, ندير l'affichage. Affichage. Ok. Ici bien sûr tab. Ok. Ça y est donc ندير l'exécution ديال هادشي نشوفو واش خدام مزيان. donc donner la taille par exemple نعطي 5. donc saisir la valeur numéro 1 du tableau par exemple 7. كاين شي problème ici. donc نعاود l'exécution. ah oui pourquoi هادشي ما خدمش حيت باسكو يعني فاش غندير هادي خاصني نريزيرفي في الميموار تو سامبلومون واحد
واحد طاي وي ولا يعني تو سامبلومون غندير تي بوان حيت بيان سور انا مخدمش في الطابلو ديريكتومون طابلو بيان سور ici reçoit new اوكي من بعد بيان سور كوا كندير بيان سور التيب هو انت وبيان سور شحال من سميتو يعني هي تي بوان طاي اوكي اتونسيون يعني هادشي ضروري متفقين يعني هنا كنردوا البال حيت بيان سور ما كنبقاوش خدام في الطابلو يعني ما ديكلاريتش الطابلو يعني خصني نغيزيرفي في الميموار هذوك لو نومبر ديال لي كاز اللي محتاج في داك الطابلو متفقين بيان دونك ليكزيكسيون دائما يعني هادشي مع الممارسه يعني تولفوا عليه 4 لاحظتوا معايا هما لي فالور 4 1 2 8 9 تري بيان دونك لاحظوا معايا مزيان دابا غنستعمل لا فونكسيون الاولى اللي هي اجوتي فان اوكي اجوتي فان شنو هما لي بارامتر عندي لو نون ديال الفيكتور والفالور اللي بغيت ناجوتي متفقين بيان دونك لو نون يعني طاب بيان سور فيرغيل باغ اكزومبل ندير 40 باغ اكزومبل هو الفالور اللي بغيت ناجوتي متفقين بيان من بعد ندير لافيشاج نقدر نقول لي واحد الميساج قبل سي اوت سي اوت باغ اكزومبل نقول ليه اجوتي فان باغ اكزومبل لا فان لا فان اوكي باغ اكزومبل اونلاين متفقين من بعد بيان سور نستعمل بيان سور لا فونكسيون افيشاج لا ميم مانيير نستعمل بيان سور لي فونكسيون الاخرين يعني اجوتي بيان سور ا كوا ajouter une nouvelle valeur à la fin, bien sûr ajouter une nouvelle valeur à un indice donné, ok نستعملها كذلك نستعملهم كاملين بس يعني ما نضيعش الوقت اوكي سي اوت اوكي بيان اندلاين بيان باغ اكزومبل هنا النوفو فالور باغ اكزومبل غندير هنا لا فالور وهاد لا فالور غيعطي لي ليوتيليزاتور اوكي يعني سامبلومون ندير سا اوكي لا فالور باغ اكزومبل نسميه باغ اكزومبل فال كوم سا اولا باغ اكزومبل اكس باغ اكزومبل بوركوا با بيان من بعد لانديس اولا وي لانديس هنا ندير بيان سور باسكو ليغوم باسكو عندي الميساج اوكي لانديس باغ اكزومبل لانديس هي ليوتيليزاتور يعطيه ليا اوكي بيان دونك هنا بيان سور لانديس باغ اكزومبل نسميه باغ اكزومبل ايكغيك اوكي اولا بي نسميه نسميه ايكغيك سي بيان دونك اجوتي لا فالور اكس ا لانديس ايكغيك باغي ندير واحد ليسباس اوكي كوم سا اندلاين ici bien donc خاصني بيان سور نديكلاري هاد اكس و ايكغيك انت اكس فيرغيل ايكغيك bien donc نطلب منه يعطيني بيان سور لا فالور دونك سي اوت دوني لا فالور اوكي سين donc غنخرجو بيان سور في اكس point virgule et bien sûr donner la position c'est out donner la position ok point virgule cn y نتمنى تكونوا كتفهموا معايا هادشي اللي كندير ما كنكونش زعما داوي بوحدي تقولوا هذا داوي بوحدو ولا شي حاجه نتمنى تكونوا فاهمين معايا هادشي donc donner la position صافي donc bien sûr ou tout simplement نستعمل la fonction bien sûr اللي كتاجوتي position فين هي ها هي اجوتي position شنو كتحتاج في البارامتر ونفس اللوردر اتونسيون النوم ديال الفيكتور الفالور اللي غناجوتيو من بعد البوزيسيون في نفس اللوردر ما تقلبوش اللوردر عافاكم شافين بيان دونك bien sûr البارامتر غتحتاج لو نون ديال الفيكتور يعني طاب فيرغيل من بعد لا فالور اللي هو اكس و bien sûr لا بوزيسيون هي ايكغيك متفقين بوان فيرغيل بيان من بعد كذلك غنحتاج بيان سور لا فونكسيون افيشاج اوكي
l'affichage. Ok, bien. Et من بعد كذلك غنحتاج bien sûr غنستعمل كذلك dernière fonction, supprimer une valeur à un indice donné. Donc cout. Donc supprimer la valeur à l'indice, ou l'indice par exemple à l'utilisateur, l'indice met par exemple Z, pourquoi pas. Ok, underline. Donc on va dire un message, deux points, underline. Ok, point virgule. Donc on va la variable int Z parce que bien sûr un conductif entier, ou bien sûr on va cout donner là ou l'indice donc هنا واحد n, donc l'indice de la valeur qui se prime. Ok, point virgule, c'est un, et bien sûr z, point virgule. Ok, bien. Donc d'abord ça bien sûr la fonction اللي هي bien sûr supprimer bien sûr في هذه البوزيشن. bien sûr نفس الشيء غنحتاج bien sûr le nom ديال الفيكتور ولا بوزيشن. ok, bien. donc tape bien sûr la position il se met à Z. ok, bien, point virgule, et bien sûr l'affichage. Bien, donc l'exécution. Donc oui, point virgule ici, l'exécution. Donc donner la taille par exemple, la taille 10. ok, saisir la valeur par exemple 4, moins 5, 2, 8, 7, 3, 6, 20 par exemple, 10, moins 5 par exemple. ok, donc bien sûr l'affichage au 4, moins 5, 2, 8, 7, 3, 6, 20, 10, moins 5. Bien sûr ajouter à la fin, لاحظوا معايا 4 moins 5 شنو تاجوتات 40. اوكي باغ اكزومبل نقدر من لي توك كذلك، حيت بيان سور انا شوف معايا هنا مزيان، حيت انا بيان سور اجوتيت 40 متفقين هنا بيان سور، حيت انا اجوتيت 40 يعني نقدر حتى هو يكون فاريابل وليتيزاتور هو اللي يعطيني اللي غناجوتي. متفقين؟ اوكي دونك دوني لا فالور باغ اكزومبل هنا بيان سور غناجوتي في واحد البوزيسيون دوني. اوكي باغ اكزومبل غنعطي بيان سور لا فالور باغ اكزومبل 100 بوركو با، اي بيان سور لا بوزيسيون باغ اكزومبل نعطيه اين بوزيسيون بغيتو نحيدو 0 1 2 3 4 5. نحيدو باغ اكزومبل شنو بان لكم نحيدو هاد النيجاتيف هادي موان 5 باغ اكزومبل كاينه دو فوا، نحيدو هادي نديرو بيان سور 100 كاينه هنا. دونك يعني 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9. دونك بيان سور غندير 8 بيان سور باش تحيد لي موان 5 وترومبلاسا بيان سور باش تسبريما. دونك شنو وقع؟ اللي وقع ان تو سامبلومون بيان سور 100 oui, c'est quoi le problème? Donc 4 moins 5, 2, 8, 7, 3, 6. Oui ou non? Bien sûr 20 ou le fait de valeur. Pourquoi? Ah oui, عندي شي problème في البوكل. اوكي bien بعد 100 وبيان سور انا بغيت في 8 مي هي ما تاجوتاش في 8. bien donc بيان سور نكملو ومن بعد عاد نشوفو هادشي. باغ اكزومبل غنسبريمي انا هاد الفالور يعني 0 1 2 3 4 5 6 7. دونك 7 دونك لاحظوا معايا راه تسبريما. اوكي بيان دونك تو سامبلومون بقى عندي بروبليم في بيان سور فاش كناجوتي في واحد لانديس دوني. بيان دونك نشوفو فين كاين البروبليم. لا فونكسيون فينا هي هادي. بيان دونك انا كيبان لي ما كاين حتى شي بروبليم في هاد لا فونكسيون. شوفوا ايسي باغ اكزومبل نديرو غير ا كوم سا لانديس ايغريك دونك نعاود ندير ليكزيكسيون ربما غير المشكل بروبليم في البروغرام.
Donc, donner la taille, par exemple, on va 4. 1, 5, 9, 7. Ok. Donc, لاحظوا معايا زاد لي 40. Donc, donner la valeur, par exemple, غنعطيه 50, par exemple, ou نعطيه, par exemple, 100. Ou bien sur la position, par exemple, بغيتو 0, 1, 2. Par exemple, بغيتو هنا ici 2. Donc, ça y est, donc, مزيان الخدام. مي هنا اشنو وقع؟ عطاتني هنا 0. بوكوا 0؟ هنا كاين عندي بروبليم في هاد البوكل هذا. دونك اش لا فالور، دونك تو سامبلومون زادت ليا 100 في هذيك البوزيسيون، ولكن هذيك اللي قبل منه اشنو كيوقع لي؟ ما كيبقاش نفسه. دوني لانديس دو لا بوزيسيون كي سيبريمي، باغ اكزومبل نسيبريمي بيان سور هاد 0 نيت، دونك يعني 1 بيان. دونك البروبليم كاين بيان سور هنا نحيد واحد الا كذلك. دونك البروبليم عندي في هاد لا بوكل هذا، le premier boucle, donc agit position. Donc ici, bien sûr, on a à 0 inférieur à la position moins 1. Position moins 1, moins 1, moins 1. Oui, oui, oui. Position plus 1. Des points taille. Oui. ما عرفتش نورمالمون هادشي هو هذاك. بروبليم ما عرفتش فين كاين. بروميير بوكل هادشي فري كوريكت. دونك بوزيسيون موان 1. اي بليس. اه وي ici خصني ندير ويغال باردون، ولا خصني ندير بوزيسيون ستريكتومون، حيت فاصون فاش كنقول لنا ستريكتومون غتكون هي البوزيسيون موان 2، يعني خصني ندير هنا ويغال، خصني ندير ويغال، ولا تو سامبلومون كندير انفيريور ستريكتومون لا بوزيسيون. يعني خصني نردو البال بهادشي، يعني شوف معايا غير انفيريور غير الموازاه حتى شنو وقع. دونك نعاود ندير ليكزيكسيون. اوكي بيان. دونك يعني شي حوايج اللي فريمون خاصكم يعني تخدمهم. اوكي دونك باغ اكزومبل نعطي 5 هو لا طاي، باغ اكزومبل 7 9 2 6 4 باغ اكزومبل. اوكي دونك بيان سور اجوتات ليا 40 باسكو يعني في البروغرام عطيتهم 40 ها هي. اوكي بيان. شوفوا معايا من بعد بيان سور باغ اكزومبل دوني لا فالور اللي غناجوتي بيان سور باغ اكزومبل 100. اوكي باغ اكزومبل فين بغيتو ناجوتيو باغ اكزومبل في بلاص 6، يعني 0 1 2 3، يعني 3 في بوزيسيون 3. دونك لاحظوا معايا مزيان، دونك اون بلاصات بيان سور تري بيان. دونك 7 9 2 100 6 4 40. دونك دوني لانديس دو لا فالور كي سوبريمي. باغ اكزومبل بغيت نسوبريمي باغ اكزومبل شنو بغيتو نسوبريميو باغ اكزومبل 2. اوكي يعني 0 1 2. اوكي يعني لا بوزيسيون 2 بيان. دونك لاحظوا معايا 2 سوبريمات، دونك سوبريمين دونك 7 9 100 6 400. اوكي دونك نديرو ديرنيير اكزيكسيون باش يعني نتاكدوا مليون في المية ان هادشي فغي صحيح. متفقين؟ باغ اكزومبل نعطي دي 10 هو لا طاي، بيان باغ اكزومبل 5 9 7 6 3 4 1 8 5. هنا بلاتي، هنا عفاكم نحاولوا نبدلو 40 باش تعرفوا يعني الفرق. باغ اكزومبل نديرو 55 باغ اكزومبل. اوكي بيان. دونك دوني لا تاي باغ اكزومبل 10 5 3 7 8 9 4 5 2 5 6 بيان. دونك لاحظوا معايا تزادت ليا 55 في الاخير. دونك دوني لا فالور باغ اكزومبل 80 باغ اكزومبل. بوزيسيون باغ اكزومبل فين بغيتو ناجوتيوه في بلاصه 9، يعني 0 1 2 3 4. اوكي يعني لا بوزيسيون 4. اي بيان سور لاحظوا معايا بلاصه 9، يعني تكون داكشي كامل يعني بيان سور ديبلاسيتو بيان سور في لا دروات ديال هاد 80. بيان دوني لا لانديس فالور سوبريمي. شنو بغيتو نسوبريميو باغ اكزومبل 5 ايسي، يعني هنا هاد 5 نسوبريميو هاد 5. دونك 0 1 2 3 4 5 6 7، يعني 7 ايسي. اي بيان سور لاحظوا معايا 5 سوبريمي. شنو سوبريمو 0 1 2 3 4 5 6 7. وي سوبريمي ليا 5. وي تري بيان صاي. دونك هذا بيان سور هو البروغرام. كنتمنى يعني نكون فهمتوني عافاكم. كنحاول نطول
ماشي يعني انا باغي نطول، مي يعني لي زيكزارسيس يحتموا عليا انني غادي نطول. اوكي، تو سامبلومون راح معايا دابا دو فيديو درنا في هاد ليكزارسيس حيت تري امبورطون، باسكو يعني درنا فيهم لي طابلو، لي ستركتور، لي فونكسيون، كذلك بيان سور تعرفنا كيفاش بيان سور نستعملوا نيو ديالات اكسيتيرا. متفقين؟ بيان، دونك نتمنى نكون توفقت باش فهمتوا هاد ليكزارسيس، اي بون كوراج.